واجت ليلة العمر بعد العرس، زوجة وزوجة وليلة أولى. طلب مني إنه أشلح فستان الأبيض، غيرت ثيابي وحضرت حالي، قام قال لي ليكي إنه إذا أول ليلة إذا نعسانة وهيك معلش فوتي نامي، وأنا قبل الساعة 2 ما بقدر نام. قال لك إذا نعسانة وأنت قبل 2 ما بتنامي. قعد صار يحضر TV. شو قعد يعمل؟ قعد حضر فيلم رعب كان. ضلينا أسبوع هاي. أسبوع على أفلام رعب؟ هو كل يوم بيحضر أفلام رعب.